سلام كما يتقول تخاتلتنا بركز ورزعبات سبورت حيزا قريبا لخوا قديما مكتالكم بمسكان زعبات بشكليتها كقدم بشكليتين ياتقي كحساي مس حداش غانتا جرمناويت غانتا كانيون فلاماي وددرا على تسنبت كتكايديا ابزين مبل 14 غزا بطاليان زكايد وددر حد معلتي تروفاو اورو حد 107 كيلومتر شفن تخون شامبيون خلتشن 17 ኢትዮጵያ ጽጌ ከሐሳይ ድሕር ነዊሕ ቅድመ ምድላው ምስ ጀርመናዊት ሓዳሽ ጋንታ ኮይና ውድድር ከተሳለጥያ ኣብዚ 169 ብሽክሌተኛታት ሳተፋለ ውድድር 29 አበይት ጋንታት ብሽክሌት ዓለምና ክሳተፋየን ፍርያት ሓጺነ መጺን ኢንጂነሪንግ መስፍን ጽጌ ከሐሳይ ድማ ኣብዚ ውድድር ትጽቢት ይግበረላ ካለ ሻምፒዮን ኢትዮጵያ 2017 ዓ.ም ብሽክሌተኛ ተኽለ ጸጋይ ምስ ቻይናዊት ጋንቶ ቸርሚን لو ما لا تقدم أب هاجر التركي حدا 224.5 كيلومتر شفنا وددر حدا مالتي جراند بريكس أبولو تيمبل كساتفي أبزو وددر حدا 234 بشكليت نياتات كاب 24 كانتات كساتفي ناب زور تقراي بانكو غاغنز تموتو زعمتات كسجر كلخو بشكليتنيا مرهاويت حدوش تعواتيت سالساي مدرخ ضد مشكليتا زور تقراي بانكو غاغن خوينالا توددر كاب كتم عدوان ناب كتم عبي عدس تسالتيو ابت مدرخ زركب مسارحتنا برهانه بينه كم 7 سنه دي والله سالساي مدرخ بصح زلو قردن بشكلتا دقانستيو زور تግራይ بانكو غاغن على عربي مسمر عدوا عبي عدي 93.8 كيلومتر رحقات زشفنه تخايدو سالساي مدرخ مسمر عدوا عبي عدي كلتا تقلادمتي كاب غانتا اماني بغدات مخنيا زي كاتته بناء عقبت ولاتا 5.5 كيلومتر زجمر خوينو تقلادمتي اب زكايدو كبيد نحنح عقبت تقلادميت غانتا انجينيرينج حصين مصين مسفن معرف قبرز غابير قدماي درجه حيزا انت عوت مرهاويت حدش مرسعيت شبرن كاب غانتا اماني كالاين سالساين بمخان تعويتن قصيلوس تخياده قدماي ميدا بولاتا 19.3 كيلومتر زشفنه مرسعيت شبر كاب غانتا اماني قدماي درجه بمحازن تعوت معرف غرزيهر راهيل تامنن كاب انجينيرينج حصين مسين مسفن كالاين سالساين درجه حيزن وددرن زازيمن تقدمتي بوجلن بولقن برتو ناي ميدان حنح بمكياد كالاي ناي ميدان بولاتا 27.3 كيلومتر راهيل تامنه كاب انجينيرينج حصين مسين مسفن قدماي بمخان تتعوت مرسعيت شبر كاب غانتا اماني ابرهت غبر ميكائيل كاب ترانس ኢትዮጵያ كالاين سالساين درجه وصين قصيلو سالساي ناي ميدا بولاتا 36 كيلومتر رحقات زشفنه كوينو مرسعيت شبر كاب غانتا اماني قدماي درجه بمحازن تزازم معرف غرزيهر مبرهيت تخلاين كاب غانتا انجينيرينج حصين مسين مسفن كالاين سالساين درجه بمخان تعويتن تقلادمتي دحري مود بولاتا ميدا قصيلو استسناده 68.1 كيلومتر زشفن كالاي بولاتا عقبت ورعي تودادرتي مبزحتي رحقات اب 3 غجله بمخانين تغعيزن دحري توسن رحقات تقلادمتي غانتا امان زخنا مرسعيت شبرن مرهاويت حدشن تفلين بموصع عقبت ورعي مريحن بمودا امودا تدما كبيد نحنح بمغوار مرهاويت حدشن مرسعيت شبرن كاب غانتا اماني قدماين كلاين درجه بمحازن توصع صهاينش قبر صاريق كاب مقله 7 درتا ساساي درجه حزازازيما عقبت ورعي بمحلاف ناي موداتا بولاتا متو عبي عدي 93.8 كيلومتر رحقات بنبرت عبي عدي لعل مرات تعجبن ابز قبرو نحنح مرهاويت حدش مرسعيت شبرن كاب غانتا اماني قدماين كلاين بمخان تعوتا كسانت غرماي كاب انجينيرينج حصين مسين مسفن ساساي درجه بمحاز وعلو ساساي مدرخ زازيمن تقدمتي نستداولن 93.8 كيلومتر ب3 ساعات بعد 8 دقائق 17 سكند نتزازما بساعات 29.9 كيلومتر تغعيزنين كساب حزب زلو وصيت بحفشا وصيت بجماليا عقبتن مرهاويت حدش بنطبي ميدا بولاتا دما مرسعيت شبري مرحلوا بغانتا دما غانتا ترانس ኢትዮጵያ ቀዳሚት ኮይና እና መርሐት ትርከብ رابعي مدرخ قدم بشكلتا زور تقراي بانكو غاغن 93.3 كيلومتر عبي عدي مقله على تقدم قصيلو خكايديو نزي تودد صصاب برهانه بينه كاب كتم عبي عدي دحرت وددرنا بستوابري توتات كنسجر كلنا وددر بشكليتا زور تقراي عالم لخوي مدرخات او نتاو ربح كم زلوه تقدم تجليتنا لهم رابعي مدرخ كاب كتم عبي عدينا بكتمه مقله دما وددرات الناس ساليتنا لهم حزون برهانه بينه قدم بشكلتا ساساي مدرخ زور تግራይ بانكو غاغن عدوا عبي عدي
عقبتن ميدان ገጸ መሬት ዝበዝሖ ብምዃኑ ንዓለም ለኻዊ ውድድር ኣወንታዊ ረብሓ ከም ዘለዎ ተዓወቲ ትጠቕልድም መርሃዊት ሓድሽ መረስዒት ኣሸብርን ቅሳነት ግርማይን ይዛረባ ያው ኢንተርናሽናል ንገብሩ ውድድር ዝኾነ ይኾነ ዓይነት ውድድር ክነዓቀ ይብሉን ማለትስ ላኻስ ዓቕምኻ ሓፍ መበል እዩ ካው ላይ ከዓ ስፒዳት ኸዚ ንመጀመሪያ ጊዜና ኢና ንወዳደር ለና ኣጋጣሚ ትሬኒንግ ካምፕ ኸይድና ስለልነበርና ስፒድና ይኸፍተልና ካው እንደገና مثل بلع عمخا هميني خا عيني خا هيرتريت كاكون ولا باور كاكون كله ما فتش إلى أنا ونا بتعمل صبغ مختفي زلان دقة خنا وشتي برقت عبدقة بزح تودادرتي قالت جات لخ بزح لمدي خنا فرخات خير إنه يو قانت تتبزح تلا دمكة جات أنا دم أز خير إنه دسالي أنا الملؤ مالت سونا ورعي داقت للا بتاع محيالي زود الدرلا حرفيني راح تمالش لما أنت اللي حيشة مغنياتهم تمالي موضوع تمالي لما أنت عند شعب موضوع تشاقاتي ما لحاني أصلتاني قانتا انجيرينج حتين متين مسفن تخصتت لهن بوغانو كم زي عينيت وددر مسندو تقرادمتي ناي من نحنا عدز رخبالون نزغصل وددر السنة دعالون مدرخي يبل هذا زودر معلتي كيلومتر وون ملكا مدرون بتعم حيالي هم تراخمو بتعم حيال جروب تفلالي موسينا مستلم دزلون قلعو تنحدشتي تنبرا سلاز جوات للوا صبق لو تكون ريل نخلينا نقصالي مستن صبق عقم حيزن مسين للوا كانت امانول مساعتن ون كومبيتي غبراس للوا صبق لو تكون سيل الى حسوان بمخنيات علم لخ معلت دق انستيو زكاي زلو ودر بشكلتا وصيتاو خوينو نخقصل يسرح مهلاو زغلص دما وانا داينا ات ودر يمانه غبريو اورديت ناي داينت اورد ndaودنا اينا حنت استجا تريفاتنا زلا مقله عادي عاد مقله صباح نكايداينا افتا ناي صباح غطام خوينو خاب عابي عدي ترافيك تغوريكم اليوم زلو مخوم እንዳተመጋገው ስለዝመጹ ሳብ ከማተ እተሙና اورديت ناي مقله ፍሉጥ ውድድር ስለዝኾነ ናይ ከተማ ስለዝኾነ አው ደጸግም ነገር ይብሉን አብዛ ናይ ጽባሕ ግን እንደምንና ከምቲ መጽና የዝደናርና ናይ ትራፊክ ስራሕና ናይ ዳኝነት ስራሕ እንዳሰራሕና ኢና መጽና ቦ መሰረቱን ናይ ተንተዋራደርቲ ሓደጋ ንዘይ ምጻሕ ብዝተኻለና መጠን ክትጽዕሪና ዝብል ሓሳብ ኣለና ንዝተዋለደ ጸብጻብ ብርሃነ በየነ ካብ ከተማ ዓብይ ዓዲ ተጋሩ ደቂ አንስትዮ ስፖርተኛታት በስተፈላሊ መድረኻት ስፖርት ብልጽ ውጽኢት የመዝግባለዋ በምክንያት ዓለም ለኸ መዓልቲ ደቂ አንስትዮ ዕውት ጉዕዞ ተጋሩ ስፖርተኛታት ያሬድ ገብረ እግዚአብሔር ዳሲስ ወሎ ከምሰው ቀረብ ኣብ ዓለም ጓለን ስቴት ኮይንካ ምፍጣር ብዙሕ ፈተናታት ኣለዎም ባህላዊ ሃይማኖታውን ስርዓታውን ፖለቲካዊ ወጻዓ ዝሓዘ ብርክት ዝበለ ፈተና ነዚ ንምቅዋምን ፍትሓዊ ህይወት ንኽህሉ ንምሕታትን ኣብ ፈለማ 1900 ኣቆጣጽር ኣውሮፓውያን ካብ ሕብረት ሶቪየት ክሳብ ሃገር ኣሜሪካ ዝነበራ ደቂ አንስትዮ ንመሰለን ሕቶ ዘቕርባሉ መዓልቲ ማርች 8 ወይ ድማ ዓለም ለኸ መዓልቲ ደቂ አንስትዮ ተባሂሉ ይኽበር إذا علت كبيد دخلتن دحرتن سجيرن نزحلف دق أنستيو فولي من قاحية فتر زجات من فتنة تزاويرن كاب استفلاليو قطراتن كتماتاتن تجري ناب برك عوت زبص حدما فولي تاريخ اللون بفلاي تجارو دق أنستيو نيتوبيا وكيلن يخون بولكان عب عود سبورت اتن برتعاتن دموقاتن مخانن مدرخات عالم كمسكرو صاني حميم كاب قرب عماوتن بزدما بزبلصه يمسكر لهم ببهلي يكون بهيمانوت إلون سان فلتات دق سبات زلونا فتناتات أب دق أنستيو كبصحو خلو جدد يولم مقعنا بسبورت تاعتو غالن ستيتي بزح صرفن صلمن سغيرا ناب زدليتو تبصح تغارو سبورتنياتات أب عود أثليتكسن بشكليتان بفلاي عقمن إنا غولهن إنا دمقن ممصو غوديم أب أثليتكس أثليت ورقنش كيدانه أب أرغاون نتمغارجا إنا غلها صنيحن أب زحلف 10 عامات دما أثليتات غوداف صغاي غويتو مغبر سلاسه لتسنبت غدي فروين هايلون لملم هايلون يسنالو حزد ما أثليتات فوتين تسفاي سارون برها برك حيلوم صقا غبر سلامان كالوتن يتكاللوام اذن جيغانو كابت زوصالو غوجون زعبيالون كبابي مس دخنتن بزح مسناخلن غطيمن عقم أثليتكس تغارو دق انستيو زمسكرا زلوام اتا فتحو تطقامنت معرنتن كبرن دق انستيو كحلو زصوعلا علت مارች 8 تغارو دق انستيو بغبري كلتن زرعيالان معرن لعل دق تبعتيون زنغسالا مخانن دغاغمن ارغاغيصنين اكواداس مس كبر وسناتوم أب عود سبورت بشكليتاون كالوت كواخبتي تجارو دق أنستيو زدمقلون شمن شم عدن زصوعلونيم كاب غانتسات بشكليتا تግራይ جميرن كسب أهغراويانن عالم لخن غانتسات بشكليتا أعنتن أب تجارو دق أنستيو بشكليتا زعرفالو زلو اتن تقدمتي بزرأيو زلو طنكارن حبون زتحوسو بلوص عقميم
ኣብ ቀረብ ኣዋን ሻምፒዮን ብሽክሌታ ኣፍሪካ ዝነበረት ጽገ ካሕሳይ ነባራት ተቐዳደምቲ ሰላም ኣምሃ እየሩ ተስፋኦምን ትርሓስ ተክለ ሃይማኖትን ካብ ሻምፒዮና ኣፍሪካ ክሳብ ሻምፒዮና ብሽክሌታ ዓለምን ኦሎምፒክን ዝተሳተፋሉ ኢሉውን ዝደመቐሉ እየን ኣዶ ኮይና ስፖርተኛ ኮይና ንናጽነት ተቓሊሳ ተማሂራን ተመራሚራን ኩሉ ትኽእሎ ጓል ኣንስተይቲ ሓሳባታ ንኽተስምር ሰላም ወሳኒ ምዃኑ ኩሉ ግዜ ይግለጽ ምኽንያቱ እውን ኣብ እዋን ኩናት ፈላሞት ተጠቃዕቲ ደቂ ኣንስትዮ ስለ ዝኾና ብርቱዓት ተጋሩ ደቂ ኣንስትዮ ብስፖርት ዓብዪ ርእስቲ እናሓዛን እናደመቓን ኩርዓት ዓደን ዝኾናሉ ርህው ግዜ ብተስፋ ይጽበያ ዓለም ለኸ መዓልቲ ደቂ ኣንስትዮ ወይ ድማ ማርች ኤይት እውን ሰላም ረህዋ ማዕረ ተጠቃምነት ጓል ኣንስተይቲ ዝረጋገጸሉ ክኸውን ናይ ኩሉ ግዜ ጻውዒት ደቂ ኣንስትዮ እዩ خبرات تملكتنا نقدر ساعة 6 فرقان كاب تلفزيون تግራይ ዜናታት ስፖርት ኣብ ምክታል ጸኒሕኩም ሰናይ ምክታል ለኹም መስጊና በብዘለኹም ብሩኽ ግዜ ብምናይ ናብ ኢየሩሳሌም